Salam alaikum wa rahmatullah. اليوم غادي نشوفوا le principe de fonctionnement d'un compteur à décade و décade signifie modulo 10 يعني كيحسب لنا 10 ديال لي سيكونت من 0 سيكونس من 0 حتى ل 9 يعني كيف ما كتعرفوا ان كونتور ا ديكاد كما كنعرفوا بالنسبه للالكترونيك نيميريك لي كونتور كيكون ا باز ديال لي باسكول و لي كونسيبتور ولا لي فابريكون ولا لي كونستركتور ديال لي سيركوي نيميريك كيشوفوا لي كومبوزون لو بلوس اوتيليزي وكيحاولوا يسهلوا يعني لا كونسيبسيون الكترونيك. الوغ يعني هنا عندنا 74 لا ريفيرونس ديال السيركوي سي 74 90 و سي ان كونتور ا ديكاد وكاين عندنا 92 93 في حالة الا بغيتو موديلو 16 الا بغيتو سيركوي كبر من هذا. كيف ما كتعرفوا اغلبيه حنا ملي كنخدموا في لوغلوج مثلا المكانه اللي كنخدموا بها نيميريك ولا ان كونتور دو روبور ولا ان كونتور دو سيكل ولا نيمبورت كيل كونتور كنخدموا بالكونتاج ديسيمال يعني من 0 ل 9. الوغ لو كونتور اديكاد هو لو كونتور لو بلوس اوتيليزي او نيفو ديال الكونتاج ديال سوا دي برودوي ولا يعني جينا نشوفوا سي ان كونتور دامبولسيون بصفه عامه. اذا اللي جينا نشوفوا كيف ما كتلاحظوا هنا ان هذا الكونتور فيه دو كلوك يعني كلوك ا وكلوك بي وعنده كيو 0 كيو 1 كيو 2 كيو 3 يعني عندنا 4 ديال لي سورتي بحكم ان 0 ل 9 اكبر رقم هو 9 و 9 اون بينار هي 1001 فوالا. وعندنا ار 0 عندنا دو بين دو ريميز 0 وعندنا دو بين بور لا ميزا 9 يعني الا بغينا نردو لافيشور كيبان لنا 9. كيف ما شفتوا هنايا كناخذوا الكلوك بي كنديو الكيو 0. اغلبيه فيكم غيطرح التساؤل علاش خدينا الكلوك بي ديناها الكيو 0. اول حاجه غنبداو بها نشوفوا لا سيمولاسيون باش نفهموا البرانسيب. دونك غيحسب لنا حتى ل 9 يرجع 0 فوالا. وهذا سي ان افيشور افيك ديكودور بي سي دي انتيغري يعني افيشور الانتيريور ديالهم مصاوبين مع ان ديكودور يعني كاين عندنا لي بين ا بي سي دي واللي دائما البينار كيكون عندنا الصغير هو اللي على اليمين والكبير هو اللي على الشمال. داكشي علاش لاحظتوا كيو 3 هي اللي بديناها هي بلاصه دي كيو 2 في السي والكيو 1 في البي والكيو 0 في الا بحكم اون ريسبكتي لا بويسونس ديال لي بيت اللي كاين عندنا. الا لاحظتوا هنايا الكونتور كيحسب لنا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وكيرجع 0 سي ان كونتور موديلو 10. دونك جاريت لا سيمولاسيون ونفهموا لو برانسيب دو كونتور ا ديكاد كيسكو سينيفي. يعني كيف ما كنعرفوا اول حاجه غنبداو بها ان كونتور ا ديكاد ا لانتيريور ديالو عندنا جوج ديال لي كونتور هو لي ديفيزيون ان دو بارتي. بارتي الاولانيه سي ان كونتور موديلو 2 وعنده ان كونتور اخر على الانتيريور ديالو سي كونتور موديلو 5. يعني ان هذا كيحسب لنا دو سيكونس يعني 0 1 0 1 0 1 كتبقى تعاود حيت دو سيكونس يعني سوا 0 سوا 1. وعندنا الكونتور الثاني عنده كلوك ديالو اللي هو كلوك بي عندنا موديلو 5 يعني غيحسب لنا من 0 4. وكيف ما كنعرفوا بان الا شديت لا سورتي ديال كونتور واحد ودخلتها في لونطري ديال الثاني كيولي عندي ان ملتيبليكاتور دو سيكونس يعني لي سيكونس كيضربوا في العدد ديال على حسب اش من كونتور في كونتور. مثلا الا خديت كونتور موديلو 4 ودرت من وراء ان كونتور موديلو 6 يعني 4 فوا 6 شحال غيعطيني 24. اذا عاود هنا عندنا 2 فوا 5 يعني 2 فوا 5 شحال غتعطيني 10. وعاد لا ريفيرونس اللي غنخدموا بها هي 74 90 يعني البرانسيب دو فونكسيونمون. قبل ما نرجع للكونتور ا دي 4 غنحاولوا نشوفوا بالنسبه للكونتور موديلو 8. الا جينا شي شويه نيميريك شنو هي كونتور موديلو 8؟ 8 يعني المعنى ديالها سي 2 على بويسونس 3 يعني غيكون عندنا 3 ديال لي باسكول. اذا غيكون عندنا كيو 0 كيو 1 كيو 2. وبالنسبه لي كونتور اسانكرون شنو كنا كناخذوا كنمشيو ديريكتومون سورتي ديال الاولانيه يعني من هنا سورتي ديال الاولانيه كنهزوها وكنديوها في الكلوك ديال الثاني وكنشدو السورتي ديال الثانيه وكنديوها في الكلوك ديال الثالث يعني كنديرو راكوردمون بحال هاد الشكل. يعني شنو المعنى ديالها هو ان كنديرو جوج فوا جوج فوا جوج يعني 2 فوا 2 سي 4 2 فوا 2 اولا 4 فوا 2 سي 8 ولا 2 فوا 2 فوا 2 شحال غيكون عندنا سي موديلو 8. اذا الا بغيت ان كونتور اللي هو موديلو 4 شنو عندنا خصني جوج ديال لي باسكول. علاش؟ حيت هذا الباسكول الاولانيه فيها موديلو 2 ها هي الباسكول الثاني فيها موديلو 2 2 فوا 2 جينا هي سي ان ملتيبليكاتور دو سيكونس كيتسمى ان ملتيبليكاتور دو سيكونس ولا ان ديفيزور دو فريكونس سور 4 فوالا. دونك عاود مثلا ملي كنزيد 2 اخر شنو كيطرى لنا موديلو 8. الا زدت الباسكول الرابعه درت موديلو 2 يعني جوج في جوج في جوج في جوج يعني 4 المرات غيولي عندنا موديلو 16 هي انسي دو سويت. يعني الا خديت اون باسكول اللي بصفه عامه كيقولوا بان اون باسكول سي ان كونتور
موديلو 2. يعني كل باسكول كتعطيني ان كونتاج دو 2 سيكونس. شنو المعنى ديالها؟ كيعطيني 2 زيتا سوا 0 سوا 1. بيان سور على حسب التيب ديال الباسكول. الا كانت باسكول دي باش يكون عندنا اون مود باسكولمون خصني ناخذ الدي نديها الكوبار، ولا كان عندي باسكول جي كا كندير الجي والكا كنديهم في سي سي باش يكون عندنا اون مود باسكولمون. ولا بغيت نزيد ان ملتيبليكاتور دو سيكونس خاصني ناخذ بين السورتي ديال الاولانيه، يعني ناخذ من هاد السورتي وكنديها في الكلوك ديال الثانيه، يعني باش يكون عندنا ان ملتيبليكاتور دو سيكونس. الا استعملت جوج لي باسكول يعني غيكون جوج في جوج غيكون عندنا موديلو 4. عاود الا زدت عليهم باسكول الثالثه غيكون عندنا موديلو 8. اذا الا بغيت انا هنا عندنا قلنا ان كونتور دي 4 فيه جوج ديال لي كونتور، في ان كونتور اللي هو موديلو 2 وعندي ان كونتور اللي هو موديلو يعني الا جيتو تشوفوا هنا موديلو 5. يعني عندي دو كونتور، يعني باش ندير لا ملتيبليكاسيون ما بين هاد لي دو شنو خاصني ندير ان موديفيكاسيون دو شون ديال الشيما ديالنا. يعني خاصني نزيد واحد الراكوردمون ما بين السورتي ديال الاولانيه اللي هي كو زيرو فين خصني نديها في الكلوك بي. علاش؟ باش يكون عندنا هي لا سويت موديلو 2 فوا 5 غيكون عندنا موديلو 10. دونك غادي نتاكدوا واش هادشي اللي كنقول لكم صحيح ولا ما صحيحش. يعني كنعرفوا بان راه الاولى والثانيه ما عندهم حتى شي ليزون، يعني عندنا جوج ديال لي باسكول، يعني جوج لي كونتور، واحد يعني اللي انديبوندون بارابور ا لوتر. نحاولوا نفيريفيو هادشي ونشوفوا واش اسكو سي كوريكت في ايزيس ولا لا. دونك اول حاجه غادي نبدا بها شنو هي؟ غادي نزول هذا، غادي نحيد الكلوك بي وغادي نحيد هاد لي سورتي هادو نعتبرهم ما كاينينش، يعني خدامين غير بكلوك زيرو. اي الوغ بالنسبه لي بين اللي كيكونوا خاويين خاصني هنا ضروري خاصني نديهم الجي ان دي، يعني الجراوند. علاش؟ باش كنغولي لي بين الاخرين اللي هما نديهم للزيرو باش كتقرا لنا 0 0 0 0 ولا 0 0 0 1. Donc, je vais lancer la simulation, on va voir. لاحظوا معايا هنا سي 0 1 0 1. إلا لاحظتوا في البين 12 كيكون إلا كان بالأحمر سي 1 ولا كان عندنا بالزرق راه سي 0. ولا لاحظتوا هنا عاود في الكونتور ولا في لافيشور سات سيغمون عنده 2 زيتا. دونك سي ان كونتور موديلو 2. يعني لاحظتوا بأن كلوك 1 عندها علاقة سولمون مع كيو 0. بالنسبة للكلوك بي لو في أنني ما تحكمتش فيها غتلاحظوا بأن كيو 1 و كيو 2 و كيو 3 كلهم 0 0 0 ما كيتحركوش. علاش؟ حيت الكلوك ما خدامش، وحنا عارفين بان الكلوك ولا لو سينيال دورلوج هو سي ان سينيال دو فاليداسيون، يعني الفاليد هذاك ليتا ولا هذاك لو شونجمون ديتا. فوالا دونك هنا كيف ما كتلاحظوا هاد لي سامبول هذا سو سون دي فرون ديسوندون، الوغ كيكون عندنا من لا باساسيون من 0 ل 1 عاد من وراها كي اكتيفينا هنا. دونك عندنا موديلو 2 مزيان، هذه من ناحيه. الوغ غادي نحاولوا نمسحوا هاد البين نديروها ونتاكدوا واش الاخر واش كونتور موديلو 5 ولا لا. ما تنساوش ان دابا كيو 1 هي اللي غادي تكون صغيره، من بعدها كيو 2 ومن وراها كيو 3. يعني بحال خدمنا كل كونتور انديبوندون. غنحيدوا هاد الكلوك من كلوك ا وغادي نمشيو كلوك بي. غيبان لكم دابا ولينا خدامين باش بالكونتور موديلو 5. يعني موديلو 5 عنده كلوك ديالو بوحديتو اللي هو الكلوك بي، وعنده لي سورتي ديالو الصغيره هي كيو 1 تبعها كيو 2 عاد كيو 3. دونك كيو 1 عطيتها. اذا هنا غتلاحظوا بان في لافيشور سات سيغمون افيك ديكودور انتيغري البين الرابعه ما خداماش، داكشي علاش درنا كونيكتي ا لا ماس. اون لونس لا سيميلاسيون. ملي كنقصدوا موديلو 5 حسبنا من 0 4 فوالا 5 ديال لي سيكونس 0 1 2 3 4 ويعاود دونك 0 حتى 4 وكيعاود سي ان كونتور موديلو 5. وإلا جينا نشوفوا هنا بما ان الكلوك ا ما خداماش وهنا الكيو 0 حتى هي راه ما خداماش، لاحظتوها توجور ايكال ا 0 حيت ما كاينش عندنا ان فرون اللي غيدير لنا الباسكولمون. وفي حالة مثلا الا جمعت هاد الجوج هادو يعني دوزت ليهم بجوج كلوك غيبان لك بان هاد الكيو 0 راه كتعطي 0 1 0 1 وعاود من وراها الكيو 1 والكيو 2 والكيو 3 كيعطونا من 0 ل 5. يعني بحال كيكون عندنا لانديبوندونس او نيفو ديال لافيشاج. فوالا جاريت لا سيميلاسيون. باش يكون عندنا ان كونتور موديلو 10 شنو خصني ندير؟ خاصني نرجع هذا لا بوزيسيون ديالو الكلوك اللي هو الكلوك اوريجين ويكون هو الكلوك بي، وخاصني السورتي ديال الكيو 0 قلنا خاصنا نجيبوها في الكلوك بي. يعني الخرجه ديال الكونتور موديلو 2 هي الكلوك ديال الكونتور موديلو 5 باش تكون عندنا 2 فوا 5 ويكون عندنا موديلو 10. زائد هنا لي سورتي خاصهم يتمسحوا. علاش؟ حيت خاصني ندير من الصغير للكبير. شكون هي الصغير؟ اصغر واحد عندنا هو هذا هي كيو 0 هي الصغيره، من وراها غنتبعوها كيو 1 عاد من وراها كيو 2 وعندنا كيو 3. دائما كنمشيو من الصغير للكبير. دابا ولاو عندنا من كيو 0 حتى لكيو 3 علما ان كيو 0 هي الصغيره. وهنا بما ان كيو 0 هي الصغيره حيت عندنا 9 من 0 ل 9 يعني 1001 يعني 1 0 0 1.
وعندنا هنا سو سون دي بين دو فورساج، واش نفورسي ا 9 ولا نفورسي ا 0 حتى هما غادي نشوفوهم باغ لا سويت. جو لونس لا سيميلاسيون دابا، غيحسب لينا من 0 ل 9. سي ان كونتور موديلو 10، يعني سي ان كونتور اديكال. في حالة الا بغيت هذا الكونتور، دونك لافونتاج ديالو انني نقدر نستعمل اي حاجه بغيت، يعني اي كونتور واحد اخر نحقو نقدر نحقو. دونك غادي مثلا نزول هذا، نحيد الكونتور موديلو. وفي حالة الا بغيت انا ان كونتور اللي هو موديلو 6، اول حاجه ملي كنبغي ان كونتور مثلا موديلو 6 شنو خصني ندير؟ خاصني نقلب بعدا هذاك 6، فوالا. دونك 6 خصني نردوها بان كود اللي هو بينير. شنو هي لا كوديفيكاسيون بينير ديال 6؟ هي 0 1 0 0، اولا هذه هي 4. دونك خاصني 0 110. اذا لاحظتوا ان خاص ضروري نكون عاقل على لا كوديفيكاسيون اون بينير. اذا الكوديفيكاسيون اون بينير باش كنعرفها؟ كنعرف عاود هنايا الارقام هما لي ملتيبليكاتور. دونك لي ملتيبليكاتور اللي كاين عندنا اللي كبير هو 8، تحت منه شكون 4، تحت منه كاين عندنا 2، عاد من وراها الواحد. دونك يعني بيناتهم هكا كيفاش كيمشي. غتقول لي منين جات واحد، منين جات جوج، منين جات 4 ومنين جات 8؟ هاد واحد يدو على بويسونس 0، جوج يدو على بويسونس 1، هادي يدو على بويسونس 2، هي جوج في جوج هي 4، يدو على بويسونس 3 هي 8، وغيكون من وراها 16 اي انسي دو سويت. اذا الا جينا نحسبوا حنايا، ملي كنحسبوا سولمون اللي فيهم لا فالور 1. شكون اللي فيهم لا فالور 1؟ الا جينا نشوفوا كنلقاو غير هاد الجوج هادو، يعني هي الجوج قل 4. جوج زائد 4 شحال عندنا؟ هي 6. كناخدو غير اللي فيهم لي 1، اما اللي فيهم 0 ما كنستعملوهمش. الوغ بما انني غادي ناخد هذا، شنو خصني ندير؟ خاصني ندير يعني الغاكوردومون مع لي بين ديالنا. كيف ما قلت لكم ان لي بين خاصني نشوف بعدا ليكريتور ديال لي سورتي. لي سورتي باش كنبداو بكيو 3 هي الاولانيه، من وراها كنتبعوها اللي هي كيو 2، عاد من وراها كيو 1، عاد من وراها كيو 0. هادو تحت منهم الى دازت الارقام شنو خصني ندير؟ عندنا هادي فيها 0، هادي 1، وهادي 1، وهادي فيها 0 على حسب لو كود ديال 6. كناخدو سولمون لي سورتي اللي فيهم الواحد. شكون هما الكيو 1 والكيو 2. الوغ غادي ناخد سولمون هاد لي دو اللي هما لي سورتي اللي فيهم لي 1 اللي هما الكيو 1 والكيو 2. بما ان الا رجعنا شي شويه الشيما هنا لي غوميزا 0 ما فيهمش انفيرسور. هنايا لو في انهم ما فيهمش الانفيرسور يعني كيتكوموندو بالان. الا بغينا نكومونديهم بالان خاصها تكون هادي اي هادي، يعني سي با لا بين ان نستعمل اون بورت لوجيك اللي هي اي وما نخدموش افيك اون بورت لوجيك اللي هي ناند. اذا شنو غادي نستعملو باش تكون عندنا الغوميز ا 0؟ خاصني نرسم ان سيركوي ديال الغوميز ا 0 اللي هو الغاز. اذا كناخدو داك الكيو 1 وكيو 2 اللي فيهم الان كديروا اون بورت لوجيك اللي هي اي. اذا باش يكون عندنا الغوميزا 0 شنو خاصو يكون عندنا يعني الكيو 1 اي يكون عندنا كيو 2، يعني بجوج بهم كيو 1 اي كيو 2، يعني 1 فوا 1 هي 1. غادي نديرو بهم غوميزا 0 ديال ار 0 وديال ار 0 1، يعني البين 1 والبين 2. اذا شنو غادي نعملو؟ غادي نمشيو للسيركوي هنا ونديرو موديلو 6. ملي كنقصدو موديلو 6 يعني غيحسب لنا من 0.5. اذا 0.5 ما عندناش، يعني كما قلنا بان هاد الكونتور هادي كود الوسط ديالو كاين غير موديلو 2 وموديلو 5. حنا بغينا نديرو موديلو 6. دونك خاصني البورت لوجيك اللي هي الاي. دونك هي 74 08 هي الاي، دونك يعني 74 08. دونك غادي نكليك عليها، من بعد غادي نجي لهنا ونحطوها. دونك كيف ما قلنا ان هاد الغوميزا 0 غادي نحطوها سولمون في الار 1 والار 2. سينو غادي نحاول نديروها فيرتيكال في هاد الشكل، فوالا. وهنايا غادي نحاول نزيد نكبر شي شويه الشيما هكا. هاد الغوميزا 0 ما يبقاوش لاماس، حيت ملي كنت ديتهم لاماس قبيله يعني جو لي زي فورسي فيغ 0، يعني جو لي ديزاكتيفي. دونك غادي نجي لهنا، قلنا بان غادي ندير غوميزا 0، يعني غيكون الشانت ما بين هاد الجوج هنايا، فوالا جوج بهم غوميزا 0. وعاود من هنا نستعمل هذه الكيو 0 والاخرى نستعملها الكيو 1. داك الكيو 1 والكيو 2 كيف ما خرجنا في ليكواسيون اللي من قبل. دونك غادي نحاولوا نديرو زوم تو اريا باش نصاوبوا غير داكشي اللي حاجتنا به، فوالا. دونك شنو غيطرى لنا؟ يعني 0 1 1 0، يعني 0 110 بالنسبه ل 6 ويدينا غوميزا 0. جو لونس لا سيميلاسيون. دونك غيحسبنا من 0 ل 5، 5 0 1 2 3 4 5 0 موديلو 6. يعني ملي كيحسب لنا 110 كدير لنا غوميزا 0 من الاول. الوغ لو كونستريكتور عارفنا باننا راه خاصنا بورت لوجيك بور لا غوميزا 0.
داكشي علاش دار جوج لي بين. اغلبيه يقول علاش درنا جوج ديال لي غوميزا زيرو، يعني هو راه لداخل راه مصاوب لينا واحد البورت لوجيك اي، دونك سي با لا بين نزيد هادي. دونك ديريكتومون شنو غادي ندير؟ غير اللي فيهم لي ان. شكون اللي فيهم الان؟ غادي نمشي هادي، غنمشي لهذا نديوها لهنا، فوالا نديوها لهاد البين هادي، ونشدو الثانيه اللي بغينا نديرو فيها الغوميزا زيرو. شكون هي؟ هادي، هاد البين هادي. يعني ان الكونستركتور فكر في ان بلا سي با لا بين انك تزيد لي بورت لوجيك، يعني صاب لينا هو ان انتيريور ديال هاد لو سيركوي، عمل لينا ان بورت لوجيك بور لا غوميزا زيرو. يعني ديريكتومون غادي تاخد هادشي بلا ما نستعملو ان سيركوي اللي هو 7408 ونستعملو بورت لوجيك وحده ونضيعو ثلاثه، حيت هاد السيركوي 7408 كيكون فيه 4 ديال لي بورت لوجيك وحنا غنستعملو وحده ونضيعو ثلاثه. اذا هو الكونستركتور فكر لينا في القضيه وحط لينا ديجا لداخل. ونجربو سيميلاسيون، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة وزيرو، غيعاود أو زيرو. إذا كيف ما لاحظتو بأن الكونستركتور فكر لينا قبل من هاد القضية هادي. مي كيبقى عندنا الحالات اللي كيكونوا فيهم ثلاثة ديال لي ان، مثلا بحال مثلا بغيت أنا موديلو 7. شنو المعنى ديال موديلو 7؟ موديلو 7 هو أنه غيكون عندنا لو كود هو 0111، يعني عندي ثلاثة ديال لي ان، وأنا عارف بأن راه لونطري شحال عندي غير دو زونطري. شنو كناخد؟ غناخد سولمون لي سورتي بعدا اللي فيهم ان. شكون فيهم لي ان؟ كيف ما كتلاحظوا بغينا ان كونتور موديلو 7. اذا عندنا كيو 4 كيو 3 كيو 2 كيو 1. اذا اولا حنا بما اني خدمت كيو 4 وكاين اللي كيخدم كيو 3، الا بدينا بالزيرو راه غادي نساليو بالثلاثه، بدينا بالواحد كنساليو بالربعه. اذا بالنسبه لهاد الحاله هادي شنو غادي نستعمل؟ غادي ناخد غير هاد لي بين هادو اللي فيهم الواحد هما اللي كيهموني. اذا غادي ناخد هادو لي بين اللي فيهم واحد. دونك عندنا واحد عندي ثلاثه ديال لي ان، ولكن المشكله ديال ار زيرو عندي فيه غير جوج. اذا شنو خصني نعمل؟ خاصني ملي نجي انا نبدا لو تراساج ديالي غناخد بعدا هاد جوج، نقول خاص يكون هادي اي هادي فيهم واحد، اذا غنستعملو فيهم ان بورت لوجيك اللي هي اي. هادي فين غادي نديها؟ غادي نديها ديريكتومون، غادي نديها لار زيرو. دونك يعني ار زيرو غنديها ار زيرو ار زيرو ونفتح قوسين وندير واحد، يعني البين واحد. هادي نقدر نعملها. وشنو باقي لنا؟ باقي لنا واحد الواحد هنا. شنو غادي نعمل له؟ ديريكتومون غادي ناخدو من هنا وغادي نديه ديريكتومون الار زيرو. اذا غادي ندي تا هو الغوميزا زيرو والار زيرو ار زيرو جوج. وكاين اللي فيكم يقولوا علاش غنستعملوا حنا هاد ار زيرو جوج؟ يعني نقدروا نستعملوا جوج ديال لي بورت لوجيك. وي سي بوسيبل، يعني كل واحد كيبقى ليه الحريه يدير اللي بغا. يعني غادي ناخدو عاود هاد السورتي ديال هاد البورت هادي ونزيدها مع هادي ونديرو بورت لوجيك ثانيه، وبجوج بهم نشانتيو الار زيرو مع الار زيرو 1 والار زيرو 2 كيف ما درنا في هاد لوبيراسيون بالاول. اذا الا بغيت موديلو 7، المعنى ديال موديلو 7 كيحسب لينا غير من 0 ل 6. يعني ردوا البال ان هذه غير من 0 ل 6، يعني راه ما كتبانش لينا السبعه. وملي كنقصد لكم ان كونتور اللي هو موديلو 6 راه كيحسب لنا غير من 0 ل 5، ما يقدرش يبين لنا 6. يعني عنده 6 ديال لي سيكونس حيت كيكون لو 0 الي انكلو، هذاك الزيرو كيتخيط اون كونسيديراسيون حيت سي ان شيفر. دونك شنو غادي نعمل؟ غادي نزيد لهنايا وغادي نحيدو هاد، نديرو اون موديفيكاسيون دو شيما وغادي نستعملو عاود ان بورت لوجيك اللي هي اي. ها هي. وقلنا بان غادي ناخدو الاولى مع الثانيه، ها هما ناخدهم. ناخد هادي هادي ها هي، وخديت الثانيه. دونك خديت كيو 0 مع كيو 1 وكيو 2 ندوزها نيشان. اذا هادي نقدروا ندوزوها نيشان هي الاولانيه، عاد من وراها ندوزو البين الثانيه. يعني كيف ما كتبنا في البيرنت. دونك 0 1 2 3 4 5 6 0. اذا لاحظتو هنا دار لينا ان كونتور موديلو 7، يعني حسب لينا من 0 حتى 6. ولا جينا نحسبو من 0 ل 6 عندنا 7 ديال لي سيكونس. اذا لافونتاج ديال ان كونتور اديكاد يعني نقدروا نستعملوا في اي كونتور بغينا. هو ديجا مصاوب لينا عندنا كونتور موديلو 2 عندنا موديلو 5، ولكن الا بغيت ان كونتور موديلو 6 موديلو 7 موديلو 8 موديلو 9 ولا اي كونتور بغيتو سون بروبليم. دونك هذه من ناحيه ديال الغميزه زيرو، يعني نقدر نزول هادشي. مثلا انا بما انني بغيتو ان كونتور اديكاد موديلو 10، اذا ما غاديش نستعمل غميزه زيرو حيت اكبر رقم غيبين لينا هو 0.9 يعني 10 القيمات. هاد الغميزه 9 لاش كنستعملوه؟ بالنسبه لي كونستركتور زادوها. مثلا الا كان عندنا شي كونتور كيحسب لي العدد ديال لي كليون، والعدد ديال لي كليون وصل لي مثلا 900 ولا 99 كليون دخل عندي انا المغازان، وهذا هو البلافون ديالي. الا شديت مثلا هاد الار 9 هنا وعطيتها الباور، ها هي فوالا، يعني وصلنا للبلافون. شنو كيطرى لنا؟ غيبقى لينا سي لو فورساج 9، يعني كيبقى دائما فورسي 9.
يعني الا جا كليون اخر ما تقدرش تبان ليا 100، يعني كتبان لنا غير 9 صافي، يعني 99 مثلا الا زدتي افيشور اخر غتكون 99 وغادي يحبس، يعني بانه راه وصلنا للبلافون. يعني انه كنقدر نحسب العدد ديال لي كليون كيف ما التسبيح، يعني مثلا كنسبح وصلت بغيت مثلا ملي يوصل البلافون يبقى يبان لي غير 9999 ما يعاودش ليا من ازيرو. اذا هذاك الساعه يعني انني راه وصلت للبلافون، يعني بركه صافي، راه الناس اللي وصلوا راه كاين 99 واحد، اذا بركه راه ان المغازان عندي راها عامره، ولا واحد لو نومبر ديال لو برودوي ولا ديال لي بياس ميكانيك خرجناهم صافي راه وصلنا 99. اذا شنو خصني ندير؟ خصني حتى نفيدي مثلا المغازان ولا نفيدي عاود لي كليون يخرجوا عاد من وراها، نقدر نرجع من ازيرو، هذيك الساعه كندير الغوميزا زيرو وكنعاود لو سيكل من ديبار. صافي دير ان بحال هاد ار 9 داروها الا بغينا شي حاجه الي بلافوني، ولا مثلا كان عندنا اوفرلود، يعني كان عندنا ان ديباسمون دو فالور، هذيك الساعه كيافيشي لنا مثلا 9999 ولا 99، وهادشي ان شاء الله غادي نشوفوا لي فيديو بار لا سويت. دوك هما زادوا هاد الار 9 سي بور لا ميزا 9 ديال لي زافيشور كنفورسيهم. ولا كيف ما كتلاحظوا هنا الكونتور ها هو كيحسب لنا، يعني ان الكلوك راه كاين عندنا الفرون، ولكن كيعطي البريوريتي لما الار 0 الار 9 الار 9، بما ان الار 9 هي اللي اكتيفي راه ما كيبقاش يرد البال نهائيا لهذا لي زامبولسيون اللي كيجيوني في الكلوك ا اللي كتعطيني بيان سور لي فرون ديسوندون او نيفو ديال لي باسكول. الا بغيت الكونتور يخدم ليا كما هو، اذا ضروري خصني نحاول نعاود لهاد الار 9 وردو لاماس. في حاله مثلا خليت هاد الار 9 اون اير، الا اعتبرتي اون اير وكان بالكري، الكري سي اون امبيدونس زد، هاد الامبيدونس بالنسبه لي سيركوي تي تي ال، الا نسيت ما تنساوش ان لا فامي تي تي ال الا خليتي واحد جوج لي بين ولا بين واحده اون اير، شنو المعنى ديال اون اير؟ نون كونيكتي، يعني ما مكونيكتيهاش، راه كيعتبر هاد السيركوي بان هاد لي بين راه ils sont connectés à plus VCC. يعني فو فيت اتونسيون انكم في لي سيركوي نيميريك تخلوا شي حاجه اون اير، يا اما خاصها تمشي لفي سي سي في حاله الا كانت عندنا ديزانفيرسور هنايا، وفي حاله الا ما كانوش ديزانفيرسور خصهم يمشيو لاماس، يعني ما خصوش تبقى لينا شي بين ولا شي اونتري تكون اون اير اللي كتحكم لينا بيان سور في هذا لو سيركوي انتيغري. هادشي كامل فين كتلقاو في دوكيومونطاسيون تكنيك اللي كيعطيها لنا كونستركتور. تفاديا لهذا المشكل هذا كامل جا وخاصني ضروري نكونيكتيها على ماس، حيت 0 فولت ما خاص ضروري سي لا ماس يعني الجراوند. اما الا خليتها اون اير راه لو سيركوي فا لا كونسيديري كوم ان لي دو بروش سون كونيكتي ا بلس في سي سي، الوغ غيبقى دينا غوميزا 9. لا ميم شوز بالنسبه ار 0، يعني في حاله الا ما خدمش لك لاحظ معايا بقى لنا فورساج ا 0. شنو المعنى ديالهم؟ يعني ان ار 0 هما اون اير، يعني كيعتبروا بان راه ils sont connectés à plus VCC، اذا دائما غيبقى الغوميزا 0، ولو يجيوك لي ميليي دي زامبولسيون في الكلوك راه ما غاديش ياخذهم اون كونسيديراسيون. علاش؟ حيت كيعطي البريوريتي الغوميز ا 0. اذا خاص ضروري نديزاكتيفي هادو، يعني نعطيهم لا ماس هي 0 فولت، و 0 فولت ماشي المعنى ديالو ان لي بين ils sont non connectés ولا ils sont انكونيكتي. فوالا دونك كيف ما لاحظتوا هنايا غيحسب لنا من 0 ل 9 وغادي يتعاود. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للكونتور ا دي كارد، وغادي نشوفوا دي زابليكاسيون بار لا سويت ان شاء الله عليه. وهذا ما كان كما قلنا، يعني بوغ رابلي الا كان قد ما كان اكبر يعني الاعداد ديال لي ان كثارين ضروري كنزيدوا لي بورت لوجيك، خصوصا الا كان عندي 3 ان. اما الا كان عندي 2 ان ماشي مشكل، بحال بغينا موديلو 3 يحسبنا 0 1 2 وصافي يعاود 0 1 2، يعني 3 ديال لي سيكونس. هذيك الساعه غادي ناخذوا الكيو 0 مع الكيو 1، ولا هي ديك الكيو 1 الكيو 2 في حاله الا بدينا من الكيو 1. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للكونتور هاديكات. تبارك الله عليكم. في حالة إذا كانوا عندكم تساؤلات تقدروا تكتبوهم في الكومنتار. السلام عليكم ورحمة الله.